أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، إخواني الأحباب، أحييكم في هذا المجلس المبارك، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. حديثنا اليوم إخواني الأحباب في باب آداب الطعام، وهو باب على البعض يغفل عنه، وهو من الآداب النبوية التي حث عليها النبي صلى الله عليه وسلم. فنأخذ بعض الآداب السريعة، نسأل الله عز وجل إن شاء الله أن نتأسى بالنبي صلى الله عليه وسلم في جميع أمور حياتنا، كما كان هديه عليه الصلاة والسلام. كان صلى الله عليه وسلم يتحرى السنة في كل حياته قولا وفعلا وتأدبا مع الله عز وجل. ورد عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. وهذا دعوة في الحديث الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يسمي المرء الله سبحانه وتعالى قبل أن يأكل. سم الله، ثم الدعوة الأخرى أن يأكل باليمين. ومع الأسف نلاحظ كثير من الناس أنهم يتهاونون في هذا الأمر. تراه يمسك الماء باليد اليسار ويشرب الماء باليسرى، وفي ذلك خلاف بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. الأدب الثالث أن تأكل مما يليك، يعني من أمامك. البعض إنما يجلس أو حتى إذا يأكل لوحده تراه يبعث يده في الطعام، يأكل من هنا يأكل من هنا يأكل من هنا، وخاصة إذا كان جالس مع الناس. ولكن السنة أن تأكل مما يليك من أمامك، ولا تأكل تخبص يمين ويسار. وإذا كلش ما عندك لحم ولا ما عندك شيء، استأذن عدل بلي رمضاني بلي قدامك لحم، كله خلي اللحم عندك، ما يصير خلي شوي لحم حق محمد أسمع. لذلك إخواني الكرام، هذا من الأدب، بس تأخذ من قدام رفيجك وعليه تخلي بروحه، ما يصير. فلذلك 3 آداب: تسمي الله عز وجل، ثم تأكل بيمينك، ثم تأكل مما يليك من أمامك. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى، فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بعد ذلك: بسم الله أوله وآخره. بسم الله أوله وآخره، كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ خشية من يأكل معك الشيطان، لأنك إذا لم تسمي الله عز وجل سيظل الشيطان يأكل معك. فلذلك الإنسان دائما يذكر أهل بيته عندما يأكل معهم ومع أصحابه، إذا بداية الطعام: يا جماعة خلينا نسمي الله عز وجل. في كل الأحوال أيضا نذكر بعدين الذي لم يسمي فليسمي الله عز وجل، وليقل بسم الله أوله وآخره، كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه. ماذا معنى ذلك؟ عندما ندخل بيوتنا وعلى أهل بيتنا نذكر الله عز وجل، فنقول بسم الله، ونقول دعاء دخول المنزل: اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج
ونقول بسم الله ونسلم على أهل البيت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل هذه من يعني صيغ موجودة وفيها ذكر الله عز وجل. إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه، وإذا جلس معهم أيضا يذكر الله عز وجل فيقول بسم الله. هنا يأتي الشيطان الجالس والجاثم في بيوتنا والعياذ بالله. فالشيطان له أصحاب، فهنا يزعل الشيطان، يحزن. لماذا؟ يقول لأصحابه خلاص ما عندكم عشاء، ما في عشاء الليل، لا مبيت لكم ولا عشاء، خلاص فنشيل عليه ونروح بالثاني. عرفت شلون؟ فلذلك أهمية التسمية عند الدخول على أهل البيت، فيها يعني سنة للنبي صلى الله عليه وسلم، لا مبيت لكم ولا عشاء، يقول الشيطان لأصحابه. وإذا دخل فلم يذكر الله تعالى عند دخوله قال الشيطان، هنا فرح الشيطان وسعد، أدركتم المبيت، خلاص الليلة بتباتون عند البيت، خلاص لكم مبيت ولكم أكل. وإذا لم يذكر الله عز وجل عند طعامه، يعني عند دخوله، ما قلت بسم الله أدركتم، الشيطان يقول لأصحابه أدركتم المبيت. وإذا ما قال بسم الله عند طعامه قال أدركتم المبيت والعشاء. فزنا بشيئين، فزنا أن نرقل وياهم، نأذيهم ونخليهم يقومون حق صلاة الفجر، أو أن احنا نزعل أهل البيت. الشيطان ما يخلي، يعني يزعل بين الزوج والزوجة، يفرق بينهم ويفرق بين الأبوين وأهل البيت، كل هاي أمور واردة. فلذلك لا تجعل الشيطان عليك سبيلا عليك وعلى أهل بيتك. فقل بسم الله تطرد الشياطين من البيت، وتقول بسم الله عند أكلك، تقول أنا متعشي ما عليك، ما بتاكل، ما تقول ما تشرب ماء وهذه. فلذلك لا ننسى إخواني الكرام هذه الشيئين كما ورد النبي عليه الصلاة والسلام، حتى لا نجعل الشيطان علينا سبيلا في بيوتنا، سواء للمبيت أو سواء عند الأكل، يأكل الشيطان معك، ففي ذلك يعني مضرة للإنسان والعياذ بالله. أيضا من الآداب النبوية إخواني الكرام التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم في عندما الإنسان يأكل، فماذا يقول من الأدعية؟ عن أمية رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا ورجل يأكل فلم يسمي الله تعالى حتى لم يبق من طعامه إلا لقمة، خلاص كل باقي لقمة صغيرة، فلما رفعها إلى فيه قال بسم الله أوله وآخره. سبحان الله، يعني خلاص ضرب الخامس زين، ما باقي إلا لقمة صغيرة في الصحن، فقال بسم الله أوله وآخره. فالنبي صلى الله عليه وسلم ضحك عليه الصلاة والسلام، ثم قال: ما زال الشيطان يأكل معه، فلما ذكر اسم الله استقاء ما في بطنه. سبحان الله، شفتوا شلون؟ يعني الشيطان مستانس ياكل مع ابن آدم، ولكن يوم ذكر عز وجل زاع، يقول البحرين زاع، استقاء، طلع اللي في بطنه كله، بس في الأخير قال بسم الله. ولذلك الإنسان لا يستصغر أنه إذا نسي أن يذكر اسم الله عز وجل، لأن في ذلك سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأثر ورد النبي عليه الصلاة والسلام بأن الشيطان يستقي ما في بطنه إذا تذكر اسم الله عز وجل إذا نسيت. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما فجاء أعرابي فأكله بلقمتين. ايش معنى بلقمتين؟ يعني ياكل ويقطط، يعني بسرعة ياكل ويتغصب، مثل واحد خايف ياكلون عنه يخلصون عن الاكل. والله في ناس في مرض يا جماعه، فيهم هذا الطبع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اما انه لو سمى لكفاك. ما سمى الرجال على طول، لقيمات مو لقيمات، يعني ما يسمونه بصوره سريعه ثم مضى والعياذ بالله. وعن ابي امامه رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا رفع مائدته قال، هذا الدعاء ورد النبي صلى الله عليه وسلم: اذا
خلص المائدة وخلص الطعام، الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا. الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا. رواه البخاري. هذا حديث دعاء ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم عندما ينتهي المسلم من أكله. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طعاما فقال الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله. هذا مع الأكل تقول هذا الدعاء يغفر ما تقدم من ذنبك. يا جماعة ترى لا نغفل عن هذه الأحاديث، هذه الأدعية البعض ما يحفظها، لا ضروري تحفظها، حتى إذا مو محفظها اذهب واقرأها مرة أخرى واحفظها، أو على الأقل حطها قدامك في ورقة في البيت حتى تتذكر نفسك وتذكر أهل بيتك. وقد ورد صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. هاي 3 أذكار وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم عند الانتهاء من الطعام. وهذا الدعاء اللي قلناه: الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. سهل. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة إلا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. أخيرا إخواني الأحباب، من آداب الطعام ألا يعيب الطعام المسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإن كرهه تركه. خاصة من العيال تطبخ لك على شيخ محمد، تذبح روحها يوم من الأيام سبحان الله ملح زايد أو الأكل مو زين على شيخ محمد. فيارد هذه في البيوت. أولا يعني من الأدب أنك ما تكره هذا الطعام أو ما تعيب في الطعام. ثانيا ذوقا مع الزوج، سلام خوش أكل اليوم كلش ما تبي تاكل، خذ لك مهني واكل فاكهة، والله الحمد لله شوي ما أقدر اليوم عدل. يعني في ذوقين: الذوق مع الزوجة لا تحرجها، والذوق الثاني أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى بذلك ألا تعيب الطعام. لا تقول بل ساعات واحد يعطيك شيء ما تبي صح اخذه ما عليك، حتى إذا أنت ما تشتهي، لكن لا تعيبه. هذا هي وصية النبي صلى الله عليه وسلم. بنسأل الله عز وجل إخواني الكرام أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ونكون إن شاء الله من يتأسون بالنبي صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال. ندعو الله عز وجل ألا تكون من ساعات الاستجابة، وأن يؤمن معنا الملائكة بهذه اللحظات الشرف في هذا المجلس المبارك. اللهم اغفر لنا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واقض الدين عن المدينين، واقض الدين عن المدينين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حينما دامت الحياة زيادة لنا في كل خير، وأمتنا ما دام الموت راحة لنا من كل شر. اللهم بارك لنا في بيوتنا، وبارك لنا في أزواجنا وفي ذرياتنا وفي أهلينا وفي من نحب يا رب العالمين. واصرف عنا وعن بيوتنا كل شر وكل سوء وكل بلاء وكل سقم، واجعلنا يا ربنا في أمن وعافية.
وسعادة وذكر وطاعة لك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الطمأنينة والسكينة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وادخلنا الفردوس الأعلى يا أكرم الأكرمين. آمين آمين آمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وجزاكم الله خيرا.